ديسيزيون خذيتها البارح اللي هي باش نعمل الفيديو هذايا كيما تيتر يقول كيتو دايت تيست بور اون سيمين باش نشوف الجمعة سكو سا فا دوني نعطيكم فيدباك داي ان داي اوت ميزان من الاول ميزان من الاخر باش تشوفوا الديفيرونس. بور كومونسي باش نعطيكم الكونتوني نتاع الريجيم هذايا 1750 كالوري فيه صفر جلوسيد بحكم كيتو دايت. الربا الاولاني فيه 3 عظمات كاملين مع كابتين جريك يوغرت وماء ذاتس ات. الربا الثاني هو البيدو اللي تعاود ربا 2 ربا 3 فيه 200 غرام اسكالوب و 50 غرام فروماج سيسيليان دو ميسيل ومعاهم خضار متنوع. دونك ربا هذاك يتعاود ربا 2 ربا 3 وتقعد كولاسيون اللي هي نهار 2 سكوب واي بروتين ونهار 80 غرام كاكاوات. current weight wait let me focus there you go 89.8 donc 89 كيلو 800 غرام هذا داي 1 فوالا فور لا ميزور دي جور تشوفوا كيفاش البروغري سا فا دوني كوا سو فار سو غود. اوكي بديت راني البارح بديت زيمون 91 90.7 ديجا ستارتين تو لوز ووتر ويت اند ستاف لايك ذات بحكم ما عادش ناكل في الجلوسيد عندي توا اكثر من نهار ونص دونك سافا بور امور مريكل از اكسبكتد. سي يو جايز تومورو باي باي. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. داي 2 واللي هو براتيكمون داي 3 خاطر بديت نهار الأحد. اليوم كاسح شويه سانسيرمون انرجي سورتو نيفو جوع سافا ما جوعتش برشا وعادي استانست اما نيفو انترينمون بالرسمي لي بيرفورمانس اليوم طاحوا على الاخر الحق. I was struggling to finish my workout. سينو بار سافا ما فماش حاجات بيزار لحد الان. نحس في روحي قاعد ننقص وقاعد ننقص خاطر وزنت روحي الصباح فما 300 غرام ديفيرونس كومباري للبارح. ذاتس ات. اليوم سانسيرمون قاعد نصور تليفوني اليوم خاطر باري فوتو ماهيش ديسپونيبل. دوكو فيدباك على اليوم سانسيرمون ام كريفينغ شوغر. شنو قلت؟ fucking bitch. anyway اما عامل كيف علاش خاطر لي روبا اللي اباز دو بروتين دو ليبيد اونتر اوتر انغريديون نحي منهم الجلوسيد يو كان جيت كرييتيف خاطر شويه انغريديونات وكونتيتي دوكو تنجم تعمل حاجه تعمل قرب رجوله. جيم وايز جاوي باهي فيدباك للسيونس عملت بوترين دورسو وكارديو ابدو سافا. انرجي وايز جاوي باهي ام كريفينغ شوغر مخك يقف. كي جيت انا باش نتعشى هاو شنو جاست كاربس سكر وعسل وغله and this sweet thing right here. oh shit ما كليتش نهار كامل ابار الربا الاولاني نتاع الصباح اللي هو ذاك العظمات وزوز جريك يوغرت. خديت الكاكاويه نتاعي تستنى فيا في البيت. ربا 2 و 3 اللي هما سوبوزي يكونوا اونتو 200 غرام اسكالوب و 100 غرام سيسيليان سام فيجيز. شو عملت بيهم؟ حطيتهم فوق بعضهم كوندونسيتهم في ربا واحد وهاو شو عملت لهم سا دوني سو تروك. ما وسعتش بالي اكثر من اللي كل الانغريديون في بلاصتو كهو توفى غاديك خاطر ابريتو هي الجمعه باش نشوف اسكو سي توجور اوتون افيكاس عليا ولا لا خاطر كي جربته قبل سا في دي ميراكل. بون قبل سيتي اكوبلي معاه فاستينغ انترميتون توا من غير فاستينغ انترميتون تشوفا ناكل وقت اللي نحب و جوست جو سوي لو ريجيم اليمونتير. So far so good au niveau de la perte de poids. Au niveau mental ça commence à mis à part cela, ça va. C'est dur, j'avoue. Surtout النهار الثالث ذا بدات الكمول نتاع شيء حاجة حلوة وفاشل بدا يكثر. اكسبونسيال شوية حسيتهم لي زيفي نيجاتيف نتاع الكيلو. Grosso modo, still alive. So see you guys tomorrow. بيزارمون لي بيرفورمانس نتاعي اليوم اون بوينت على الاخر. عملت ايبولو برا مرجوع والله سافا مش ريان دو فلاغرون عرفت مش كالجوع اللي بالرسمي تولي تحب تاكل عرفت سوبورتابل. نهبط في ستوري 3 في الجامعه فيهم برشا
دي كونسي كيما جيستيون دو طون، كيما شنو تعمل في لونترينمون، كيما امور نيتريسيون كذا. ومن لي كونسي اللي نعطي فيهم هي لو فيت دو تروفي دي استيوس دي سوليوشن باش تخرج من الفاز نتاع الجوع الموربيد نتاع سي بون باش نموت. سي بور سلا نعطي دي استيوس كيما مثلا لو تي فير. لا يزي اتس جود فور يور هيلث. لا يزي تعاونك بور جيري طون ابيتي دون الكا وصلت مثلا في الليل ما تنجمش ترقد، خاطر سي بوسيبل مع الكيتو دايت بوسيبل على الاخر، جو تو دي دو سويت. دونك فوالا تي قهوه امور هكا مع جيل كورون زيرو كالوري جاك احلى جو. هذاك اش عملت انا فات اليوم، عملت ترموستيه جيتو معايا للخدمه، حبيت لي معت بور كيلكو زور. دونك سو فار سو جود. كي فيلين تايرد ذو على الاخر بالرسمي بيلت، ما نعرفش علاش، اسكو خاطر نعمل في برشا حاجات فرد وقت، ولا اسكو بون بروبابلمون فما لامباكت نتاع لو فيت اللي ديفيسيت كالوريك وكيتو دايت. دونك بروبابلمون فما اون بارتي نتاع التعب اللي نحس فيه من الريجيم بيتو. everything related to the keto diet itself. فهمني؟ بار سولا انا واحد من الناس ما يقلقني حتى شيء، غير نفوت جوست نعطيكم فيدباك day in day out. انا I can resist this kind of stuff خاطر انا حبيت، انا اخترت باش نعمل هكا. دونك تو دو اسومي خويا، باش انت اخترت باش تعمل الريجيم هذا، انت مش عاجبك بدنك، انت عندك ميزان زايد، انت ماكش تحس في روحك هيلثي جمله، وانت تابخي لا ديسيزيون باش تبدل، tu vois. دونك complaining about it مش باش يبدل حتى شيء، فهمت؟ ومش كي باش نمشي انا نتشكل والله جيعان جعت الاولاد برجع اي امورك خويا، جعت ولا ما جعت، شكون قال لك ريجن؟ خاطرني سمنت، شكون قال لك كول باش تسمن؟ alright everyone gotta assume man his responsibility. okay so see you guys tomorrow. نعطيكم فيدباك تاع غدوه، فهمت شو عملت في الصاله، نيفو انرجي، نيفو جوع، نيفو تعب، الفوكس ماهوش هيك حبل كدا. there you go. voilà so peace out. day 6 تعدى نهار كاسح على الاخر. سوبوزي اليوم اوف، انا سوبوز استنى خلينا نغطي هذا براسي. هلا اليوم اوف من الجيم، دونك ما نترينيش. سوبوزي نروح نفطر، روحت ما فطرتش. جو لافوي جوعت اليوم، مالغري سا ماهيش باقي تقعد دي سونساسيون عادية على الاخر. استحملها اليوم تاكل، استحملها شطر النهار ومن بعد تمشي تاكل على روحك و ترونكيل اوني بون. عندك فلفل، كاروت، بصل، طماطم، كلهم مقصوصين كوب، سي با فريمون دي كوب. فروماج دومي سيل 50 غرام، 200 غرام اسكالوب، environ 850 كالوري. دونك فوليوم باهي بور 850 كالوري، فوليوم باهي على الاخر. غدوه الحي ان شاء الله نعاود نفس الحكايه، باش نعاود نعطي فيدباك دي ديتاي نتاع او كور دو لا جورني، شنو حسيت بالضبط، امور فاشله امور كذا. سو جو فو دي ا دوما سامدي. دونك تعديو 6 ايام اكزاكتومون بالكيتو دايت، نشوفوا سا دوني كوا. فما شويه جوع كالعاده ما قلقش. نيفو بيرفورمانس ايبر بيان اليوم، بالرسمي جاوي باهي مود بيرفورمانس على الاخر. نمشيو للميزان نشوفوا البوا، بعد البوز بيت هكاك باش تشوفوا لي ديفيرونس اللي صاروا او نيفو دو مون ابارونس. دونك 86.6 هذايا بالاباري معايا. طيب باش نعاود نوزن روحي ما غير اباري. 85.7 ما غير اباري. كيلو واش لاباري كيلو 200 يظهر. نزل نهار اخر بروبابلمون باش نقص كالكو غرام كور. بيان سور في اخر الفيديو نعطيكم قداش مازال وصلت له بالضبط. اما سي فريمون افيكاس و اي فيل ريلي جود خاطر الماكله بصفه عامه تبدلت. دونك ام ايتينغ كايندا هيلثي، دونك اوتوماتيكمون سا سون امباكت ايسي اي لا. فوالا. That's right. I know it seems hard sometimes, but remember one thing. Through every dark night, there's a bright day after that. Sunday afternoon. غنشوفوا الميزان باش يعطي 84.6. So no matter how hard it get, stick your chest out, keep your head up, and hands up. واش فيدباك الاخريني بالكل. دونك كونكلوزيون تاع الفيديو، وزنت روحي اليوم صباح 84 كيلو بيل 00. دونك عملنا قداش 6 كيلو 6 كيلو في 7 ايام. شقالك دونك تيستي بالرسمي. اوبس كيما قلت اتيستي، جربوا وعندكم تغسلوا، ماشي سهله صعيبه، لازم شويه ديسيبلين. دونك give it a shot, stay safe, stay motivated surtout, et je vous dis à la prochaine. Peace.